Squad Squad. It's JP, homie. شو هيدا بيتبول؟ هيدا بيضة شادي. بيضة. شادي له كل نهار بيقول لي بدي احط لك music، بدي احط لك music، ما عم نعرف شو بدنا نحط وما بعرف شو. على كوكتيل. شي حط لنا هيدا ال music. Okay. له thank you لشادي. Thank you. ستيف. Dude. ستيفاني. شو عندنا اليوم؟ اليوم عندنا Caribbean Sea Breeze. Okay. بدنا نشتغل اليوم بقلب هيدي ال يا عم نشوف اسمه ال drink. بقلب هيدي ال pineapple بدنا نشتغل اليوم. Okay. Okay، نحن انا already مفضيها. Alright. رح نشرب منها لهيدي ال pineapple. هون شقفة مندي بقالي من ال pineapple، أكيد بيطلع لنا أكثر من هيك، بس أنا هول بدي بقى استعملهم. أكلوهم بالبيت؟ لا كبيناهم ما حدا عبال. وهون عندي نجاص، هول كلهم بدنا نقصهم cubes صغار. Okay. وعندي هون melon. Okay. Okay. باينين؟ ما في ميكسر اليوم؟ لا، في عندي بس shaker. Wow، يلا. وشو في بقنينة ال juice؟ في عندي هون tropical juice. Okay. وعندي عندي pineapple juice، عندي blue curaçao. في عندي Hypnotic. Hypnotic هي liqueur معمول من كذا شغله، معمول من فودكا، معمول من tropical juices كمان. هلا رح by the way هيدا مصنوع بفرنسا ال Hypnotic. Okay. Okay. هون عندي rum، white rum، بدنا نستعمله كمان بقلب ال drink تبعنا. Okay، اسمه Caribbean اكيد لانه نحن معروفة قصة الرام انه مشهور هونيك. صح. وعندنا ال pineapple كمان، ومنهم فينا نعمل كمان كذا derivative اللي هو مثلا piña colada اذا عبالنا مع coconut cream. طيب هلا اللي بدنا نعمله، معنا وقت، رح نبلش نحط الثلج بقلب ال shaker تبعنا. ما بدي كتر كثير، بعد شوي بدي ارجع احط ثلج بقلب ال pineapple كمان. Okay، هول بينعدوا تقريبا 5 ثلجات هيك شيء لانه ملازمين ببعض. Okay. بدنا 4 shots من ال tropical، من tropical juice. 1. تنزيح العنانة بالأول. منيح هيك شربة. كرمال شربة اللي يرتاح بالتصوير. 1 2 3 4. Okay. حطينا 5 cubes ثلجات. صح. 4 shots of 4 shots of tropical juice. Tropical juice. هون عندي pineapple. هون 4 shots كمان. Okay. Half half يعني. Equal amounts. قديش ولا؟ 3. Okay. حتى حطينا قنينة بدنا نشوف إذا مزبوطين. مزبوط. صاروا twins. Twins. Okay. فإذا حطينا 4 shots pineapple juice، 4 shots من tropical juice. اللي بدنا نعمله هلا بدي أجيب صحة معلقة علي السالم. بدنا نجيب Hypnotic، بدنا نحط منها 2 shots. Okay. Okay. هلا بدك تخضهم؟ هلا بعد بدي ازيد half shot لثلاث ارباع من curaçao blue. Okay. crazy. I will love you anyway, no matter if you're wrong, no matter if you're right, no matter if you're down. I'll be by your side. لونها اخضر. هلا رح يصير لونها اخضر اكثر. هون عندي two shots of white rum. بلشت تدوخ. هلا بدنا نصورها ستيف، بدنا نحطها على انستغرام. هلا بيطلع ال account تبعي بعد شوي. حطوا لي account. وال account تبع ستيف. شو ال account تبعي؟ ستيف كاسابيان، STEPH كاسابيان، KA2SABIAN. okay، هلا بنصورها وبنحطها. انا déjà على الانستا حطيت صورة سانت اونوري. فرجيني كيف طالعه. Very nice. اوف شو حلوة. C'est mignon, hein? كثير حلوة، I love it. هلا الكوكتيل كمان بدنا نحطها على الهواء. هلا بنزيدها. طيب، فاذا ستيفاني حطينا كل ال ingredients تبعنا. هلا بدنا ناخذ، يلا. We have to shake. نرجع بنفضي بقلب ال pineapple. من بعدها رح لك شو رح نعمل. رح نقصص الانجاص وال pineapple، ال core تبعه وال melon. ال melon ونحطهم نحطهم فوقهم، وبعدين بدنا نحط هلا. بدك اقصقص لك؟ هلا بنبلش. يلا، بس تحط الهيدا رح I'm gonna shake. Okay, this is enough. نفتح هون ال pineapple. هلا بدك تفرجي كيف عم نحطهم رح نحطهم كمان. لحظة، هلا اللون رح يتغير by the way. Okay، لأنه عندي blue رح يطلع شوي greenish، وعندي yellow. هلا بنشوف شو رح يصير. رح نبلش نفضي. بعد ما من ورا، بعد ما خلصنا هلا okay رح احطه على جنب. رح نرجع نزيد بقلبه ثلج، وبدنا نزيد بقلبه الانجاص اللي عنا اياه هون. بدنا نقصهم كثير رفاع. Okay، cubes صغار الانجاص، بيصير مثل punch. Okay ستيف. هول كلهم بدنا نحطهم بقلبه لل pineapple. هيدا drink طالع من لون تياب رانيا، pineapple. اعملي modeling. لا مش معقول اليوم كل شيء لابق معي. شفتي كيف؟ ما هيك؟ كله ظابط، حتى ال fruits كلهم، يعني مش بس يعني حتى الشيف كان لابق مع التيابي. انت كمان في عندك هون شيء بيشبه اللون شيء، وال bracelet فظيع. ايه لابسين matching اليوم تقريبا. ايه دائما بتساقب هيك في mood بنكون من دون بنكون بلا ما بس ايه من دون ما ننسق. مزبوط، قلوبنا على بعض يا جوزيف، نحن بألاي. شفتوا؟ أنا كمان بنحب الاكسسوارز. طيب فاذا قصينا، حطينا هلا انجاص. نرجع ناخذ شقفة من الاناناس. مش معقول ريحة الاناناس اللي دغري بتطلع، شو طيبة. بتحبي الفواكه؟ كثير. okay كمان بدنا نقصها cubes. هلا بدوها انت ورانيا، خبرونا رايكم. اكيد. نحن اللي بدنا نخبر. weekend مبلش من هلا عن جوزيف. ايه كل سبت على 12. كل بس سبت please ببلش please الحفلة على please 12. بس تشربوا ايه drink ما تسوقوا. responsibly. ايه قلنا اليوم. please اهم شيء. اهم شيء. اصلا اليوم كل نهار اجواء سهرة يعني عنا مع يزان صح. ال hip hop الجرافيتي ومع جوزيف، وهلا من بعدكم عندي pool party انا. اها. pool party. نعم. cool. تاخذي معك ب Black Note. ال pineapple يعني. بدي اقدمهم لضيفي. وبتروحي على ال pool. لا مش انا عندي pool party. جوزيف ب Block Note عندنا. عرفت، فهمت عليك، عم بمشي معي. okay فاذا بنحط ال melon طلع ما بقى عنا كثير محل. تقريبا ايه. لكن بتحط الأخضر ليمونه شو؟ وملعقه. انا ما رح لحقتك أحط من الاول جوزيف. إيه. شو حاطط فيه الكول؟ حاطين بقلبها rum، white rum، حاطين بقلبها Hypnotic اللي هو ليكار فيه فودكا و tropical juices، حاطين curaçao bleu، والباقي عنا 4 shots من tropical juice و4 shots من pineapple juice. ستيفاني ما حدا يستهون بكوكتيلاته لجوزيف، كثير قوية. اول شيء ما بتحسي فيهم، بس بعدين مزبوط. بعد نص ساعة. بعد نص بيبينوا ساعة انه فواكه بيذبوا. وما فواكه، بس هن ما هو ابدا كله غش. بيذبوا على الراس. شو طيب. بتسوي؟ رح حطها already، رح نسكرها، بس في شغله بدي اعملها. خليها شوي مفتوحة. يلا صوريها اذا بدك. meanwhile رح اعمل مثل فخت، بدك صح. من شان تشيل بدنا نحط ال straw. ال pie بقلبها straw. اليوم انا كمان كنت عم بعمل tip، حميت فك براغي. كم وحده بدكم؟ مين بده يضيف معنا؟ ثلاثة أربعة. إيه. okay لكن تنعمل هيدا الفخت اللي عم نحكي عنه بدنا نجيب شيش. okay حيلا شيش نستعمله. كرمال شيش طاووق. ايه شيش طاووق لحمة. كمان مشاوي مش بس كوكتيل. نخبر ما بحكي يعني. انا بدي اقرب لعنده هيك بستعمل ميكرويتي. عم تسمعوني؟ وقف ما بقى طفى الميكرو. راح الميكرو تبع جوزيف. إيه؟ ما عليه، نحن بنفسر عنك جوزيف. طلع هلا زبط؟ مش حالي وبعد ميرسي ستيف. انا القصة كلها. You are the man. tips و bricolage وكل شيء. بدي استعمل بدي يوظفوني مهندسة صوت. okay خلص ما بقى تشيك، c'est pas plus joli. يلا اخر وحده. تعجق على اخر دقيقة. عجقت عجقت دقيقة سيبان. بدنا ندوق، بدنا ندوق، مش معقول. شو نحن جايين كرمال جوزيف؟ لا حياتي جوزيف. يلا بدنا ندوق، تفضلوا مع بعض. بس مصيبة. جوزيف قرب. أنا وين بدي أوقف؟ yummy جوزيف. بس مشكلته انه رح نشرب كثير منه ونسكر. صحتين. خلصوا فقرات well done لليوم مشاهدينا. جوزيف نرجع بنشوفك السبت الجاي ان الله راد. رانيا انت بنشوف يا جماعة الجاي هلا بعد دقيقة. ايه بس بعدين لاندي التنين. انا برجع بشوفكم نهار الثلاثاء، ما تنسوا البسمة على وجهكم. Bon week-end، bye bye.